السلام عليكم، صباح الخير عليكم. اليوم جيتكم بوصفه اخرى جديده ان شاء الله باذن الله. اليوم غادي نديرو بريوش ديال الضفيره. عندنا 6 كيلو تاع الدقيق، انا غنعجنها في الماشينه. 6 كيلو تاع الدقيق، عندنا بيضه نديرو فيها بيضه، فانيلا، الخميره المعجونه، وجوج معالق تاع الزبده كبار، وغادي نعجنوها بالحليب ان شاء الله، وغادي نكوها بشويه تاع ماء الزهر، واحد 2 معالق صغار، وشويه تاع الملحه. والسكر غادي نديرو واحد على حسب الذوق، السكر اللي بغى الحلاوه. واحد، انا غندير 3 المعالق حتى 4، 2 3 4. انا درت 4 المعالق، وانتم على حسب الذوق ديالكم. شويه الملحه باش تكسر لينا ديك الحلاوه مع السكر. فانيلا خلطوا بعد دوك النواشف كلهم. غادي نديرو 2 معالق تاع ماء الزهر صغار، نزيد واحد شويه حيت تخوى ليا في الاول شويه. ها هي ريحه ماء الزهر طالعه وزاله صافي. ها هي ندير بيضه، نخلط كتشوفوا. الزبده ما غاديش نديروها، نخلوها حتى تعجن العجينه، عاد نديرو الزبده هي الاخرانيه باش تعطيها لينا، تخليها لينا طريه ان شاء الله. نضيفوا الحليب ما غاديش نضيفوه كله، غادي نضيفوه بشويه بشويه. انا غادي ندورها غير هكا، من بعد عاد نديرها في العجانه. عاد ندير الخميره كثروا مع الحال، دابا بارد. شفتوا انا درت شي معلقه كبيره. نزيد مازال الحليب دافي، ندفوه شويه باش تعجنوا، باش تطلع لينا الخميره. انا غنزيد لها واحد شويه تاع الحليب حيت عندي البيضه صغيره، داكشي علاش ما كفاتنيش. شفتوها قريبه تجمع، خاصها واحد شويه. غادي نزيد نص كاس ونجرب. ها نص كاس، انا ديجا مسخناه. هاكا صونص اللي درنا تاع الحليب. وغادي نشوفوا الا خاصنا غادي نزيدوا الماء. انا غادي نعجن في العجانه ونقول لكم شحال هزت ليا تاع الحليب. ها هي كما كتشوفوا عجنتها في العجانه، ما زدت لها والو، كاس ونص تاع الحليب اللي درت ليها. دابا غادي نزيد ليها الزبده،
باش تدخل فيها ديك الزبده. نعاود نعجنها، هي اللي غادي ترطب علينا مزيان. ها هي من بعد ما تعجنات، ها هي شفتوها راه كتكون شويه كتلصق. كتلصق ديك الزبده، هي اللي خلاتها طرا بحال هكا، خلاتها تكون طريه مزيان. دابا غادي نخلوها ترتاح على حساب الخميره اللي درنا فيها ساعه نص ساعه، باش نجيو نديرو الضفيره اللي قلت لكم. نجمعوها هكا ونخليها ترتاح. نديرو على واحد البلاستيك غذائي مزيان باش يضاعف شي حجم ديالها ان شاء الله. نديرو على واحد السربيكه هي، نديروها في شي جهه سخونه. الفران بحال الفران الا كنتو ديجا شاعلينو، حيدو منه الخبز ولا شي حاجه وباقي دافي، دخلوها للفران وسدوا عليها وراه غادي دغيا طلع الخميره. الا ما عندكمش زربانين ولا شي حاجه، تشدوا واحد البانيو. انا نعطيكم نقول لكم، هاني جيت معاكم باش نوريكم الا زربانين بها، اما ديروها في الفران تشعلوا ليه تخلوه يسخن شي شويه وتطفوا ليه وتدخلوها للفران هكا، دخلوها دغيا غادي يطلع فيها الخميره. عندك نص ساعه دغيا غادي يطلع. ما عندكش سميتو غادي تشدوا الماء سخون بحال هكا، ها هو طايب. شتي شدي بانيو وديريها في وسط منه هكا وخليها جانبا، وغادي تطلع فيها الخميره بحال الفران بحال هكا. هادي بحال ما انا هي وريتكم جوج حلول. الا كنتو زربانين بحالي انا زربان داكشي علاش درت لكم هذا الحل هذا اللي ما فيهش يشعل الفران باش حاجه، يدير الماء سخون ويديرها في البانيو، وغادي تطلع الخميره ونرجع معكم ان شاء الله من بعد ما تخمر. هاني رجعت معكم كما كتشوفوا، ها هي شفتوها تنفخات. ها داك الماء السخون اللي درت لها في البانيو في التحت هو اللي خمرها وتنفخات البلاستيكه. شفتوها هاي شوفوا. نحيدوها من هاد الماء. شفتوا كما كتشوفوا خمرات معنا العجينه توتسويت. بسم الله، نزلوا داك الهواء اللي فيها، نخواها منه. اوبلا هي عجينه خفيفه، نطرش شويه تاع الدقيق البلاصه اللي غادي نخدم فيها. بسم الله، نشرب شويه تاع الدقيق.
هي نقسمها دابا على 3. نقسمها على 3 باش ندير بها طفيرات. هكا نديرو هكا وهكا باش تجينا خاويه من الداخل ومفشفشه. شويه ندير على هذا صغير هكا. ندير 3 نديرهم حتى قاده وحده. عين غير يطلقوا شي شويه باش نضفرهم. وغادي نجيب اللاطه فاش غادي نديرهم، غادي ندهنها بالزبده باش ما تلصقش لينا. نتوما اي طاوه عندكم طالعه بحال هكا تاع الفران ديروها فيها، حيت الا درناها في هذه طالعه غادي تجمع لينا بحال هكا وتنفخ مازال في الفران. هكا ما رشوها لا بالدقيق لا والو، هي الزبده هكا عاديه ونخلوها. نمسح يدي من الزبده ونرجع. هي كتجبدوهم مزيان طالعه فيهم الخميره هكا. باش نوريكم كيفاش غادي تضفروها. بسم الله، انا درت هذه كبيره. شدوا هاد القنت هذا كلشي كيعرف يدفر الشعر. شدوا هاد القنوطه كاملين 3 ندخلوهم هنا لتحت باش يعطينا بحال شي راس هكا. ما تزيروهاش، رخفوها شي شويه باش ملي تدخل الفران تلقى فين تجبد. هاهي شفتو. دابا
دابا غادي نهزها ونديرها في اللاطه. بسم الله على بركه الله. وهي غادي ندهنوها بالحليب. اللي بغى يدهنها بالحليب يدهنها، واللي بغى يدهنها بالبيض صفر البيض مع الحليب يدهنها. انا غنجيب صفر البيض ومع الحليب وغادي ندهنوها الخمير قبل ما تخمر. ندهنوها دابا باش ما تنشفش لينا مننا، نحطوها تخمر باش ما ينشفش لينا هاد الفوقي ديال هاد القشره هادي باش ما تجيناش ناشفه. ندهنوها دابا، عاد من بعد تتخمر لينا ونعاودو ندهنوها تاني ونديرو عليها الزنجلان ولا اللوزيفيلي ولا اللي يعجبكم. ها البيض مع مع الحليب باش ندهنها. اللي بغى يدهنها بالبيض بحال هكا ويدير عليها ولا الحليب ويرش عليها السنيده. الا ما عندوش اللوز ما عندوش ما يدير عليها السنيده. راه مازال غادي تطلع في الخميره. ان شاء الله كنتمنى تعجبكم. تجربوها، راه ما فيهاش مقادير بزاف كاع. كاسونس تاع الحليب و4 المعالق تاع السنيده، 2 معالق تاع ماء الزهر صغيورين، ما فيها لا زيت لا الخميره، المعجونه، شويه قبيصه تاع الملحه. مكاينش مقادير كثار، و2 معالق كبار تاع الزبده. ها هي دابا من بعد ما دهنتها كتشوفوا غادي نخليها تخمر المره الثانيه، ومن بعد نرش عليها الزيفيلي. نرش عليها الزيفيلي هو كما كتشوفوا. صافي بعد تندخلها نخليها ترتاح شويه ونرجع معكم ان شاء الله. ها هي من بعد ما طلعت ليها الخميره، شفتوها كي تشوفوها منفوخه. ها هي سيره كتعمر كاع الجناب. دابا بشويه ما تفرطوش عليها ملي غادي تدهنوها بالبيض باش ما تطفاش لكم الخميره. شويه عطوها الخاطر. غادي ندير عليها هاد اللوزيفيلي.
بلا ما تحمروا، غادي ديروا عليها هكا، غادي تحمر لينا في الفران غير احمر. انا درت الفران يسخن على 180 درجه، شعلها الفوق والتحت، بما يسخن عاد نرميها. كما كتشوفوا نرجع معكم ان شاء الله ملي ندخلها على الفران وطيب، نرجع معكم الشكل النهائي ان شاء الله باش نقدمها لكم تشوفوا كيفاش تحمرات وكيفاش. هاني رجعت معكم، ها البريوش ديالنا طابات كما كتشوفوا، شفتوها تبارك الله، هي عمرات الطابه كلها، شتيها خمرات وطلع تبارك الله ما شاء الله. ولكن دابا غادي نخليوها حتى تبرد ان شاء الله، حيت باقا سخونه. عاد نخرجوها من المول. هي مهزوزه مع الزبده اللي دهنت بها اللاطه، خلاتها شفتوا تبارك الله طيبه من التحت ومن الفوق. دابا اش غادي نديرو لها؟ غادي نخليها دائما البريوش ولا الخبز ولا اي حاجه ديما عاودو غطوها باش ديك السخونيه ما كتنشفهاش ما كتيبسهاش. ديما ديروا لها منديل بحال هكا، سربيته بحال هكا، وخلوها باش ديك السخونيه ديالها ترجع عليها وتخليها لكم رطبه وغزاله وزوينه. ها هي نخلوها حتى تبرد. ها هو البريوش، ها هو حيدته من اللاطه، ها شفتوا مشفاش، اما باش نضغط عليه باش ما ينزل. ها هي واقيلا اكبر بريوش هي هادي واقيلا. شفتوها ما شاء الله تبارك الله. شفتوها وجدوها للكوتي تا نتوما، فرحوا بريوسكم شي شويه. علاش لا ما نوجدوش الطبله ديالنا بشي اشياء زوينه مره ما جربناها، علاش لا نجربوها حتى حنا ونتاكدوا. ها شفتوها تبارك الله. نقطع لكم واحد شويه منها، نقطع لكم منها. باقا سخونه مازال. ها شفتوا فشفشها. هذا هو البريوش ديالنا ديال اليوم، وصفه ساهله وكتاخذ منكم. ملي قلت لكم ما تخلوهاش تخمر، ديروها في البانيو الماء السخون وديروا فيه داك المول تاع العجينه اللي عجنتو ودغيا كيخمرها ما كيخسر لها والو. راه شفتوا كلشي واضح قدامكم. درتها في الماء السخون، المول تاع العجينه درتو في الماء في البانيو تاع الماء السخون وخمرت ليا. هاهي شتيها بحال خمره عاديه. يلا بالصحه والراحه ان شاء الله، الى وصفه اخرى ان شاء الله. وما تنساوش ملي تفرجوا في الفيديو ما تنساوش تنساو ليا اللايك
جيم لايك وبارطاجيو ان شاء الله. يلا الى وصفه اخرى ان شاء الله.